بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الزلفلون. سلام خياتي، إن شاء الله تكونوا كامل لاباس. مرحبا بكم في قناة مطبخ سعيدة حبيب. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم وصفة الساور بعجينة الليمون وجلاساج أيضا بالليمون، حلوة رائعة جدا لعشاق الحامض. نبدأ على بركة الله. المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. نحتاج 250 غرام تاع زبدة طرية. نحتاج كأس ناقص أصبع تاع سكر ناعم. نحتاج ربع كأس مايزينا أو نشا. نحتاج ربع كأس عصير الليمون. نحتاج حوالي ملعقة ونصف من قشور الليمون. نحتاج بيضة كاملة وصفار بيضة. ربع كأس زيت نباتي. طبعا الفرينة باش العجينة. نبداو نخلطوا الزبدة جيدا بالباتور كما تشوفوا، واللي ما عندهاش الباتور تستعمل يديها عادي. ونزيد ربع كأس زيت نباتي ونكمل في الخلط. ومن بعد نزيد السكر الناعم. نخلطوا المكونات جيدا حتى تولي كما الكريمة. ومن بعد نزيد بيضة كاملة وصفار بيضة، لأنه نحتاج بياض البيض كي ندير الكلاصاج. بيضة كاملة وصفار بيضة. ونزيد كمية مليحة من قشور الليمون وعصير الليمون أيضا. ومن بعد نخلطوهم جيدا. دائما نقولكم يا البنات لازم نخلطوا المقادير جيدا حتى يولي كما الكريمة. وفي الأخير راح نضيف النشا أو المايزينا ونخلطوها جيدا. ونبدأ نلم الخليط بالفرينة. الفرينة نديرو غير بشوية، ما لازمش نديرو كمية مليحة دفعة واحدة، لازم نديرو بشوية لأنه العجينة لازم تكون طرية، ما لازمش تجي يبسة. كما تشوفوا راني ندير الفرينة بشوية. ولازم ايضا نلموها غير باطراف الاصابع يا البنات، ما نعجنوش العجينه باش ما تجيش الحلوى يابسه. شوفوا القوام ديالها، شوفوا هي طريه بزاف. درك راح نغطيها ونديرها في هذو الليمول متوفرين في محلات بيع لوازم الحلويات. شوفوا نشكلها على شكل حربوش ومن بعد نحطها في المول السيليكون. كما تشوفوا الطريقة سهلة جدا. كي تشرو يا البنات ليمول السيليكون لازم تشرو النوعية المليحة. شوفوا الطريقة سهلة جدا، يعني الذوق تاع هذه الحلوى رائع جدا، يعني لعشاق كما قلت لكم لعشاق الحامض. تقدروا تديروها في هذا العيد الأضحى. إذا كنتي أختي أول مرة تشوفي في القناة وأعجبتك الوصفة، ما تنسينيش في الاشتراك فيها والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله، فضلا وليس أمرا أختي. بعد ما كملتهم كامل شوفوا يا البنات لازم نقلبهم بهذه الطريقة ونطيبهم كي يحمروا من التحت، نشعل لهم من الفوق شوية. بعد ما يطيبوا نخليهم يبردوا تماما. درك راح ندير كلاصاج الليمون. راح ندير نصف كأس ماء زهر ونصف كأس عصير الليمون، لازم نصفوه، وربع كأس زيت نباتي وعطر الليمون وفي نفس الوقت ملون، وبياض البيضة اللي خليناها كي درنا العجينة، ونزيد لها شوية تاع ملون أبيض ونحرك جيدا. ومن بعد راح نضيف عطر الليمون
كما قلت لكم هو عطر وفي نفس الوقت ملون أصفر. نخلط جيدا وراح نديرو دركا السكر الناعم لازم نغربلوه. وانا يا البنات درت المرجان، سكر ناعم المرجان، ونخلطو كيما تشوفوا ندير كميه قليله ونخلطوه بالفويه، واللي تحب ايضا تخلط بيديها تخلط. هذا الكلاصاج رائع جدا ويبقى طري مده طويله. دائما نكملو نضيفو السكر الناعم بشويه. انا حبيته يجيني خفيف شويه ماشي ثقيل. اللي تحب تكون الطليه تاعها ثقيله تزيد. انا حبيته يجي شويه رقيق. كيما شفتوا زدت شويه من الملون باش يجي اللون شباب وغامق شويه. درك راح نبدا نقلاصي في الحلوى. صراحة هذه الحلوة صاحبتي اللي مدت لي الوصفة وجربتها وعجبتني بزاف. أختي كريمة ربي يحفظها إن شاء الله، نشكرها بزاف. شوفوا هذه الطريقة تطول شوية في الخدمة. أنا نفضل الطريقة الثانية درك تشوفوها. نفضل هذه الطريقة. نديرو الطلية في لابوشادوي، يعني متوفرين في محلات بيع لوازم الحلويات، يتباعوا أرخاص وهايلين. هذه الطريقة أحسن. شوفوا يا البنات، يعني غتكملوا تمتم الطلية تاعكم. بعد ما ندير الطلية راح نزيد الكاوكاو فيلي حمصته شوية، ونزيد قيقشات تاع الحلوة. راح لي المقطع ديال البنات، نعتذر منكم. شوفوا الشكل النهائي. شوفوا العقيقشات والكاوكاو افيلي. درت لنصف الحلوى. والتزيين يا البنات كل وحده كيفاش تحب تزين الحلوى تاعها. المهم انهم يعني يجوا حامضين بالليمون. ان شاء الله الوصفه تعجبكم ويكون الفيديو خفيف عليكم. راح نقطع لكم وحده وتشوفوها. شوفوا ما شاء الله الحلوة طرية والجلاساج أيضا. نصيحة فقط يا البنات، كي نديرو الكاوكاو فيلي ولا قيقشات لازم تكون الطلية ما نشفتش. ان شاء الله راح تجربوا الوصفة وتعجبكم. وصلت الى نهاية الفيديو ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى الفيديو المقبل ان شاء الله. سلام.